في ناس ترضى، في ناس ترضى ومدربين كبار، بس هيحط لك شرط جزائي تاني 3 شهور وهتعيد الدوامه تاني. هيحط لك هيحط لك شروط جزائيه قد كده. بيحط يا كابتن ايمن لازم يبقى مدرب اي كبير. مدير فني يا ميدو بيجي جاي شايف ان فرقه غيرت في سنتين 8 9 مدربين مش هيعمل حاجه غير يدور على الشرط الجزائي. 19 مدرب اكتر من 8 سنين مدربين. 19 مدرب. اللي واقف جنب على فكره ناسيو ده يا جماعه شريف حسين ده بيعمل مساعد مع المستشار مرتضى منصور، راح لاناسيو. ربما يكون هناك جلسه ما بين رئيس النادي وما بين اناسيو، ربما لانه راح له توجه ليه واصطحبه، فمن المؤكد يعني احنا خلينا نقول انه المشهد النهارده كان مشهد لا يليق، يكسف، لا يليق، مشهد يكسف بلغه يعني بافضل لغه يعني لا يليق، لا يليق باسم كلمه زمالك، باسم الزمالك، والراجل ده ما كانش ينفع ينزل الملعب النهارده بالظبط. وكان لابد من تسويه الامر، ما هو ما كانش هيتسوى الا باللي انتوا قلتوه. ايا كانت الخسائر، ايا كانت الخسائر الماديه مش زي الخسائر اللي شفتها النهارده في الملعب في 90 دقيقه، وخسائر ماديه برضه عارف ليه يا كابتن؟ لكن عمرها، عارف ليه يا كابتن ايمن؟ اقول لحضرتك ليه؟ لان انت النهارده كراجل لو معلن صح بتعلن عن شلت فلوس، بتعلن عن نادي الزمالك، انا شايل فلوس وشفت المنظر ده انت خسرت القيمه التسويقيه لنادي الزمالك. لا انت ما دخلتش في المنطقه دي منطقه خطيره، لا دي منطقه ثانيه خطيره، انا عانيت من الكلام دي منطقه خطيره. انا عانيت من الكلام ده يا ميدو فتره طويله، يمكن كنتش موجود فيها وكابتن ايمن طبعا كان بطل كوره فيها. احنا عانينا من الكلام ده يا كابتن من 2005، دخلنا في دوامه اللي هي فكره التسويق والحاجات دي كلها. بقينا في لعيبه يعني للاسف كانت تلاقيها مثلا تيجي تمضي معاك لا على اخر لحظه ما تمضيش، يجي لك التسويق فيه مشاكل، بس دي منطقه ليها علاقه بالصناعه. بس الاهم يا كابتن ان انا ما ينفعش انزل ومفيش قرار. صدقني والله انا ما عنديش قرار. ايوه انا فاهم ده بس تسويقيا يعني خلينا متفقين ان الخسائر اللي طالعه من الماتش ده اكتر من الشرط الجزائي 100 مره لو كنت مشيته بالشرط. انا عايز اقول حاجه ثانيه، انا كان ممكن يا كابتن حتى اداره للخسائر ان انا ممكن حتى لو ضحيت بمليون جنيه بس العب على البطوله اخد فيها 45 مليون جنيه مثلا. يعني انا كان ممكن اضحي بمليون جنيه واعمل قرار، يبقى عندي قرار العب بيه على بطوله فيها 50 مليون جنيه صحيح. لكن انا اللي في الاخر لا خدت ده ولا خدت ده. الاهم ايه ان انا ما ينفعش اسيب الامور فيها قوس مفتوح كده من غير قرار. انا دلوقتي شايف واحد اللي واصل للناس ان انت جايب مدرب معاه عشان نزهق المدير الفني عشان نتغاضى عن الشرط الجزائي. طيب انا دلوقتي فين القرار؟ لا انا مشيت ولا انا مدي الصلاحيات ولا حتى مفهمني الاختصاصات بتاع كل لعيب. المشكله احنا ما نعرفش طبعا في الكواليس قبل مباراه النهارده ايه الحوار اللي هل الحوار حصل انه انه طارق يحيى واخد اختصاصات التشكيل او التغييرات؟ هو اعلنها. لا هو قال ان ليه اختصاصات فنيه معلش. وكمان خد طب يا كابتن مين اللي قال؟ هو كابتن طارق قال ليه اختصاصات فنيه وحاجه ثانيه بعد كابتن ايمن اوناسيو هو اللي عمل التشكيل. لا وقال قبليها ان احنا جينا بصلاحيات فنيه، هو قال كده كمان بس هو ما تدخلش وقال لا قال القرار الاول والاخير لا ما تدخلش. بس في نقطه ثانيه مهمه. طب انت عايز تفهمني انه اناسيو النهارده بيلاعب مصطفى محمد اللي عمره ما اداله؟ بالظبط يا كابتن. وعايز اقول لحضرتك حاجه ثانيه كمان، سؤال برضه مهم. وعايز اقول لحضرتك حاجه ثانيه كمان. المؤتمر الصحفي ما هو مين حضره؟ المدير الفني اللي حضره. برضه دي اكيد برضه تطرح اسئله من ضمن الاسئله يا كابتن ايمن. بس هو كان لابد ما يحضرش بعد اللي عمله امبارح. التشكيل اللي بدا المباراه اناسيو كان غير راضي عنه، واسف ان انا بقول الكلام ده عشان كده غير بعد نص ساعه. وبعد والدليل على كده ان الراجل غير وحط الراجل ديد مان ووكينج يعني الراجل انا كده مستبيع. راح مغير لعب باسلوب لعبه اللي عايز يلعب بيه، وطلع مصطفى ولعب قلبها ل 4-3-3 وغير طريقه اللعب واشتغل بشغله خلال المباراه. وهو كان واخد القرار ده قبل المباراه، مش انتوا مش تخلوني اشتغل بالشكل اللي انا عايزه؟ طيب العبوا. وهو النهارده الراجل بالنسبه لك عشان ابقى صريح معاك اناسيو ما يهموش الزمالك يطلع بطوله عربيه. لا هو ما لهوش هو كده عارف ان هو بعد الماتش هيمشي. بالظبط ده اللي واصل لي بقى مع النادي خلاص. رياكشنات الراجل يا كابتن واصل لي منها طبعا بيزهق حاجه من انواع. بس هو بس اللي انا بقوله لك يا كابتن مدحت اللي هو الحاجه الرئيسيه، الراجل ده لما تجاوز في المؤتمر هل ده بتبقى حاجه مظبوطه عليه؟ لكن ان برضو لو قلت لجأ للفيفا برضو ده ثبت عليه ان هو تعامل وخرج عن الاصول المهنيه لكلمه مدير فني. بالنسبه للامبارح يعني امبارح اللي عمله فانا برضو بس انت مش ضامن دي في ايدك يا كابتن. لا بس تقدر تقعد فيها فتره، ولكن مش في ايدك يعني. خلينا نقفل العنوان بالحته دي يا كابتن مدحت. معلش مصاريف العنوان الا وهو تبعت عضو مجلس الاداره ان هو نزل ارض الملعب اكتر بكتير ان انت لو كنت مشيته. يعني كان لازم تمشيه، مش هتخسر ربع اللي هتخسره بنزوله النهارده ارض الملعب. قرار طبعا. طب وهل في هذه الحاله اعضاء الجمعيه العموميه مش هيقولوا لاداره الزمالك انتوا بترموا فلوسنا في الارض وبتدفعوا 2 مليون و100 الف في مدرب انتوا اللي جبتوه؟ لا ده شرط وبعد جزائي. شويه كذا وكذا يعني لا الكلام ده شرط جزائي. ايوه شرط جزائي ماشي، بس في النهايه مين يتحمله؟ ممكن اقول لحضرتك حاجه؟ اتفضل.
طب انت مثلا على سبيل المثال فيريرا مشيته وما اديتوش الشرط الجزائي صح؟ الراجل اللي عمل شكوى فيك في الفيفا واخد كل حاجه، هاخد فلوسه طبعا، ما هي مش هي. عايزه كلام. والراجل ده لما يعمل شكوى معاك في الفيفا، كان عندك مدرب زمان انا ناسي اسمه اللي هو قاد الزمالك، افتكر في ماتش بتاع الاتحاد بوكير واخد بوكير فلوسه بالكامل. لا وقبل بوكير في واحد تاني كمان يعني الاجانب بياخدوا حقهم، بياخدوا حقهم. لان غير بقى ان المشاكل اللي في الفيفا دي يا كابتن مدحت ايه؟ بتكلف النادي فلوس، لان انت بتصفر محامي وبتوكل محامي ومحامي في سويسرا وبتصفر عضو مجلس اداره يروح يقعد 4-5 ايام ويتفاوض مع الناس. انت ما فيش، خلي بالك كل القضايا اللي انت دخلتها في الفيفا كلفتك فلوس وخسرت 80% منها. فالافضل ان انت تجيب الراجل وتراضيه وخلاص، عشان حتى ما تخسرش الايمج والسمعه بتاعتك. انت النهارده سمعتك بقت في مشكله، النهارده مدربين كتيره الزمالك. طب انا ممكن اقول حاجه يا كابتن طب انا اصلا لما جبته وقابلت بالشرط الجزائي، قابلت بالشرط الجزائي، ما اكيد انا يعني انا انصح نصيحه. طب ما عندي فكره جديده، ما نحترم تعاقدنا، يعني هتبقى حتى يعني بالنسبه ايوه بس الزمالك مع ايناسيو ما قدمش حاجه يا كابتن. طب انا جبته خرج من البطوله الافريقيه وخرج من الدوري العام. لا انا اقصد ايه يا كابتن، هو مش ذنبه. انا اقصد ايه يا كابتن، انا اقصد ايه، انا ايوه ما هو ذنبه، ما اختلفناش. انا إيه؟ بتكلم، هو بيتكلم الكابتن ابو العلا ان نخليه يكمل. لا انا ما قلتش كده، انا قصدي احترم تعاقدنا. يعني انا جايبه وعارف ان انا لو غيرته حاطط شرط جزائي، يا اما اخد القرار بقى من دلوقتي تؤخذ على الاداره. ما انا برمي 2 مليون وشويه كاني رميتهم في الارض. طب انا عملت شرط جزائي ليه يا كابتن؟ عملت شرط جزائي عشان ربما هو لو سابني ومشي زي فيريرا مثلا زي ما قالوا يعني هاخد حقي. تمام. وطبيعي اي مدير فني اجنبي بيحط شرط جزائي خصوصا في المنطقه العربيه. طب ما يحط شرط جزائي يا كابتن، ما يحط شرط جزائي هو ان انا لما يسيبني ويمشي اخد فلوس، لكن الشرط الجزائي اللي محطوط على الاثنين. جميل، يبقى على الاثنين. يبقى دلوقتي لو احترمت تعاقدي تفاديا للفلوس اللي ممكن تتصرف والايمج كمان اللي بقى ميدو بيتكلم فيها، فكره تغيير مدربين كتير. ما انا دلوقتي قدامي حل اثنين، يا اما ابقى قدامي قرار احترم بيه تعاقدي، يا اما استمر مع الراجل اللي هو بالنسبه لي مش مقنع خلاص. يبقى من ضمن احترام التعاقدي ان انا ادفع شرط جزائي اوصل لديل مقنع بالنسبه لنا، يبقى في اقل خسائر بدل ما نوصل للخساره الكبيره اللي هي دلوقتي ممكن تكلفك اكبر من كده كمان بعد خروج. انا سالت المستشار مرتضى تليفونيا سؤال صريح وواضح لما بيتكلم على ايناسيو كذا وكذا وكذا، قلت له الله مش انتوا اللي جبتوه؟ ما هو ده سؤال. فرد قال لي لا ده اللجنه الفنيه اللي جابته. اللجنه الفنيه اللي جابته. هل ده صحيح؟ بصراحه ربنا اسم اتحط في وسط 5-6 اسماء، اللجنه الفنيه ما قالتش غير اسم واحد. اللجنه الفنيه قالت اسمين، الان جريس وايناسيو. لا ما تقالش ايناسيو خالص. لا خالص لا، ده امر اخر اتحط في ضمن البدائل. وعلى فكره هو برضه لما قلنا الذي بتاعه لا اتحط في وسط البدائل اللي احنا مش مسؤولين عنها. خلي بالك لجنه فنيه دي مش ناس بتنزل تدور على مدربين. اللجنه الفنيه في بتشوف سيفيات. لا ما بتشوف سيفيات، بيجي لك 5-6 اسماء بس هم دول اللي تختار منهم. ايوه بتختار على اساس ايه؟ اكمل كلامي بقى. فيجي يقول لك ال5-6 اسماء اللي تختار منهم. طب انت دول متكلم معاهم يا ميدو عشان ابتدي انا اقول اختار منهم فيهم في ولا انت مش مختار مش متكلم معاهم؟ احنا كله تمام. طب خلاص يبقى انا الان جريس هو الرقم نمره 1، هو الاسم، هو الذي يليق في هذه المرحله، هو راجل عنده قدره اللي يقدر يعمل. طب ما جاش ليه الان جريس؟ خلاص اتفقدت، هي كانت قاعده واتفقدت العلاقه بعد كده. العلاقه انتهت بموجب هذه القعده. يعني توصيه اللجنه الفنيه كان الان جريس، ولم تتدخل اللجنه الفنيه في اي لعيبه. يعني لا انا بتكلم عن المدير الفني. لا المدير الفني هو ده اللي حصل بالظبط. اللجنه التوصيه الرسميه كان الان جريس فقط. هو ده اللي اتيح للجنه. لكن الاسماء دي لما طرحت، حتى لما طرح اسمه ايناسيو اتقال كده بنفس اللفظ. الراجل ساب مهنته، غير مهنته كمدير فني واشتغل باسلوب وفكر اداري مختلف وقعد 2 ما بيشتغلش. ما بيشتغلش مدير فني. قد ده يكلفه كتير عشان يرجع يستعيد فورمته، لياقته الذهنيه. مين اللي قال كده بقى؟ اتقال ده في اللجنه يعني؟ اتقال طبعا. اتقال. قال هنبحث الاسماء ال5 اسماء ونشوف اللي اكتر واحد قابل والكلام ده كله. انا هختلف في حاجه واحده يا ميدو بعد اذنك يا كابتن. انا شايف ان اخر مشكله نتكلم فيها في الوقت الحالي هي المشكله الفنيه. يعني تحت الان جريس جه في نفس المناخ ده، نفس الظروف دي، هيحصل نفس النتائج دي. فانا لا مش بالضروره. لا افترض انه جه يا كابتن ابو العلا واشتغل وعمل نتائج، واخد بالك خلاص. يعني هي الظروف بتحصل لما بتسوء النتائج. احنا خلينا نقول خلينا نتكلم من نص الكوبايه المليان. اوكي. انا بقول ان خروج نادي الزمالك من البطوله العربيه هو افضل شيء حدث له. ليه؟ احسن حاجه حصلت له. ليه؟ لان البطوله دي كان ممكن تبقى بطوله خادعه لنادي الزمالك. نادي الزمالك يكسبها ويفضل في نفس الدوامه والمشاكل اللي هو عايش فيها بقاله فتره. فخروج الزمالك من البطوله العربيه بهذا الشكل المهين
لازم يخلي المسؤولين داخل نادي الزمالك يعيدوا حساباتهم في الكثير من الاشياء. وايه هي؟ ان مشكله نادي الزمالك مش اللعيبه. انت بتتعاقد مع لعيبه، برافو، كويس، شيء جميل، الزمالكاويه كلهم فرحانين ان في اسماء جيده جايه نادي الزمالك، ولكن المشكله الرئيسيه مش اللعيبه. المشكله الرئيسيه هو كثره تغيير المدربين. لازم قبل ما اجيب اللعيبه دي واللعيبه دي تشتغل، لازم اجيب مدير فني جامد واسيبه يشتغل واتعهد بعدم المساس به خلال الموسم، وان هو يفضل شغال طول الموسم. بقسم لك بالله الزمالك لو عمل كده لا ياخد الدوري. بقسم لك بالله، لان الزمالك عنده هياخد الدوري وهيمشي في بطوله الكونفدراليه كويس، لان خلاص الراجل هيبقى بيشتغل بطمانينه ان هو راجل شغال لنهايه الموسم. انما زي ما ابو العيله قال، الراجل اللي بيشتغل يا كابتن مدحت، وانا عشتها قبل كده، يعني انا عشتها، بيشتغل والمسدس في دماغه مستني ان هو يتضرب اي وقت، ده بيبقى راجل مشتت طبعا، وبيبقى مضغوط وبيخليه ياخد قرارات غلط. حتى لو عندك خبرات كبيره جدا، حتى لو انت عندك احسن خبرات. هتيجي انت واحد مثلا يقول لي ايه، طب ما فريرا جه واشتغل، وفريرا رغم كل الضغوط دي خد الدوري. فريرا افضل مدرب جه نادي الزمالك في اخر 15 سنه في رايي، افضل مدرب جه نادي الزمالك بعد كابتن جوهري وبعد في بدايه التسعينات اللي كان ديف ماكاي. هو كابتن افضل مدرب اجنبي. ولكن في نقطه مهمه جدا لازم نذكرها في فريرا، ان فريرا تسلم، يعني تم تسليمه المهمه او تسلم الفريق وهو على بعد 8 نقاط من النادي الاهلي في المقدمه. وعارف عمل ايه تاني يا ميدو؟ عزل الفريق. لا وغير كده يا ابو العلا، اول ماتش ليه كان بعد 38 يوم. اول ماتش عنده فرصه، كان عنده فرصه فتره اعداد حلوه وجاهز وكان فيه افضليه. طبعا الراجل عنده خبرات ان هو عزل الفريق وحمى الفريق استغل تصريحات مجلس الاداره لصالحه. خلي بالك فريرا راح عامل ايه؟ فريرا خلي بالك، عارف الذكاء بتاع فريرا في ايه ولا لا؟ وهو قال لي الكلام ده بنفسه، فريرا صديقي يعني. فريرا ابو العلا عارف كان بيعمل ايه؟ صياعه الراجل ده كان ايه وذكائه كان ايه؟ كان بيستغل ان نادي الزمالك بيوقع مع لعيبه ثانيه يا كابتن ايمن وبيعلن عنهم، ويروح الراجل رايح للعيبه قايل لهم ايه؟ قايل لهم انتوا رجالتي، كل اللعيبه اللي هم بيوقعوا معاهم دول مش هيلعبوا، انتوا سلاحي، انتوا اللي لو انا قعدت هقاتل ان اللعيبه دي ما تخشش النادي وانتوا اللي هتلعبوا معايا. فكسب اللعيبه، بقت اللعيبه بتموت نفسها عشان خاطر فريرا، عشان كده الزمالك خد الدوري، سيطر عليهم بقى، سيطر على الدنيا، وكان هياخد السوبر لولا ضربه الجزاء اياها دي. وكان ذكي جدا. فكابتن مدحت احنا بنلف وندور وبنتكلم، الزمالك مهما جاب ومهما عمل لو مش هيجيب مدير فني واثقين فيه وواثقين ان هو مدير فني كبير وعنده سي في يسمح له ان هو يمسك الزمالك ويبقى مدير فني نادي الزمالك ويتساب يشتغل، مش هقول 3 سنين زي بره ونقول مورينيو بيطلع يقول لك انتظروا النتائج بعد، لا، موسم يا عم، موسم، مهما كانت النتائج يستمر. غير كده الزمالك هيفضل في نفس الدوامه اللي هو عايش فيها سنوات طويله للاسف. طيب لا بس ده جزء ده جزء العمليات الاصلاح، لان مهم قوي ان تكون دي بدايه اصلاح. ده جزء ان انت يكون عندك مدير فني وتديله الفرصه كمان. لكن الجزء الاهم هو النظام الاداري وتعديله جوه المنظومه. ازاي العلاقات كلها تمشي ما بين المنظومه الفنيه والمنظومه التسويقيه والمنظومه الاداريه، ازاي التكامل يحصل، ما يبقاش حد واحد بيدير او حد واحد بيعمل، لان في الاخر بتحصل مشاكل كتير. نادي الزمالك عنده لعيبه كويسه، نادي الزمالك لو جاله مدرب كويس ممكن ينافس على البطولات، بس نادي الزمالك محتاج سيستم وهيكل كامل متكامل يكون واضح المعالم كله يمشي عليه. ده الحل الوحيد. بالاضافه لان لازم يحصل نوع من انواع اللعيبه اللي بتخش نادي الزمالك يا كابتن مدحت، الكواليتي بتاعها مهمه قوي. في لعيبه بتخش موظفين انها دخلت نادي الزمالك وضامنه بعد كده 2 3 تلعب في انديه، وفي لعيبه داخله تقاتل على تاريخ اسم نادي. هو ده اللعيبه اللي انا بدور عليها. لكن اللعيبه اللي داخله عشان تشتغل في نادي الزمالك ما تلعبش في نادي الزمالك، دي لازم يكون في ناس معينه هي القادره على التخلص منها. نادي الزمالك محتاج اصلاح. هل نادي الزمالك قادر؟ هل نادي الزمالك قادر؟ اعتقد السقطه بتاعت النهارده دي ملهاش حل غير ان الزمالك يعود للطريق السليم. اتمنى ذلك. جميل. طيب يعني احنا هنطوي هذا الامر انه هارد لك، خلاص نادي الزمالك خرج بشكل لا يليق باسمه، عشان نكون صرحاء جدا. حتى مباراته الاولى اللي انتهت بالتعادل 2-2
ادى مباراه في منتهى السوء اللي في الدنيا. النهارده هو غير موجود على ملعب المباراه. هنتكلم دلوقتي طبعا فنيا وهنستعرض حالات البيرو والكلام ده كله، لكن زي ما قالوا الكباتن نتمنى ان يكون خروج نادي الزمالك من البطوله العربيه هو نقطه انطلاقه صحيح. جديده، لانه بدون نادي الزمالك ما فيش كوره. الاهلي والزمالك هم عصب الكوره، كل الاحترام لكل الانديه قطعا، وكلهم مساهمين في نهضه الكره المصريه، لكن يبقى العصب الحقيقي للكره المصريه اهلي وزمالك. فنتمنى يا رب تبقى دي نقطه انطلاقه جديده لنادي الزمالك، مدروسه بموضوعيه شديده جدا، وتحط النقاط على الحروف وينطلق نادي الزمالك يا رب بمشيئه الرحمن. طيب نروح نكسر الحوار قبل ما نتكلم فنيا شويه، وبعدين في الجزء الاخير من هذه الحلقه هنستعرض بقى الفرص اللي جايه. النهارده هزيمه نادي الزمالك فتحت الباب من جديد لعوده النادي الاهلي الى المربع الذهبي. انا امبارح قلت لو حصل انه الفتح الرباطي كسب والزمالك كسب وهو المتوقع، الاهلي خارج البطوله. النهارده حصل ما لم يكن متوقع وهو هزيمه نادي الزمالك. بهذه الهزيمه النادي الاهلي دخل في الصوره مره ثانيه، وبنسبه كبيره سيكون في المربع الذهبي بحسابات هنقولها لحضراتكم في حين. ولكن خلينا نروح مره ثانيه لصديقنا ايهاب النحاس ولقاء مع 2 من نجوم العهد اللبناني. تحياتي ليك كابتن مدحت، عوده مجددا من ملعب استاد الاسكندريه، ومعانا 2 من نجوم لقاء اليوم، كابتن هيثم فاعور لاعب نادي العهد اللبناني.